والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام المرحومين وعلى آلك وصحبه يا سيدي يا سيدي المرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وصل عليه ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي السلام عليك يا